بقول لك إيه، ان شاء الله هو ده قاعد يعني ما راحش المدرسه ليه بقى ان شاء الله؟ مش عارفه، هو كان بيقول له عايز يجيب ملزمه. يعني ايه مش عارفه؟ امال انت دورك كأم فين يعني؟ عمال يترقص لي كده وقاعد يعني ولا في الدماغ، بدفع فلوس وخلاص. مش عارفه، استنى هشوف. انت ما رحتش المدرسه ليه؟ والله انا قايلك من الصبح اللي انا عايز اجيب ملزمه. هو قال لي صح يا سمير من الصبح، اديله بقى معلش فلوس وخليه يروح. كل شويه فلوس كل شويه فلوس، وانا قاعد على بنك اهلي. كام ان شاء الله الملزمه دي؟ مش عارفه بكام يا مش غاليه يا ماما، يا ب 100 جنيه. 100 جنيه يا سمير، اديله بقى ال 100 جنيه يا نهار اسود، 100 جنيه اجيب منين انا فلوس؟ استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم. كل اللي معانا هم 100 وفكه يعني. خد يا عم، خد ال 100 جنيه اهي. ايه يا عم في انت مالك بخيل قوي كده ليه؟ ولما الواد يسأل تقول الواد سقط. خد بقى يا ابني. هاتوا انتوا قعدتوا بصلي في الفلوس. انا بخيل؟ دي اخرتها؟ لا يا حبيبي مش بصلك في الفلوس، بس اشوف النتيجه. ماشي اشوف النتيجه. ركز في الكلمه دي كويس عشان ما يبقاش يومك اسود انت وامك. لا يا اخويا ما تخافش، بكره هتشوف هيبقى محمد قد الدنيا. طيب يا حبيبتي اما نشوف. قوم يا واد هات الملزمه وخلص يلا. حاضر يا بابا. اخيرا اجيب الملزمه واروح اجيبها. ايه انا جبت الكتاب اللي انا نفسي فيه. يا رب يا رب يا رب ما حد يقفشني. نور يا بابا. اهلا يا حبيبي، منور يا بابا. بس انت وحشتني يعني، ما انت لسه نازل. ايه يا حبيبي جبت الملزمه؟ يلا بقى قوم ذاكر. حاضر يا ماما. الله بقى الكتاب اخيرا جبته. محدش شايف. الله ايه ده؟ الله نرجع. اخيرا جبته. معلش يا حبيبي هنخش بس نشوف بيليا بيذاكر ولا لا. حاضر يا حبيبتي ماشي، خش شوفيه. ايه ده يا ابني الجزمه؟ ايه ده؟ هي دي الملزمه اللي انت قلت هجيبها؟ ده بكره سامعيني فايفين يا شتنا. ايه ده؟ ايه ده؟ وزي الملزمه؟ بس هي دي 100 جنيه؟ هي دي 100 جنيه. ده انا هخلي يومك اسود النهارده. ماشي يلا تعالى. يلا تعالى تعالى انا هوريه لابوه. بص يا بيه، بص يا ابنك. ايه ده؟ إيه اللي انت عامله ده؟ ده ايه؟ مش انت بتشتري بيا؟ يا نهار اسود يا نهار اسود، عشان انت قاعده طول النهار على التليفون وسايبه الواد. ادي اخرتها اهي، اخرتها جايب لي ملزمه كلها. ايه ده ان شاء الله؟ ايه ده؟ يا حلاوه يا حلاوه يا حلاوه، بكام دي؟ ب100 يا حلاوه. ايه يا حبيبتي في ايه؟ ايه اللي حصل؟ ايه ده؟ ولا انت وابنك؟ براجع علشان اشوف الدنيا فيها ايه. براجع